السلام عليكم التلاميذ ديال الثانية باك. بالنسبة للكهرباء الدارة RC. إذا التمرين كيتطرق إلى شحن الدارة RC بواسطة مولد مؤمتن للتيار ثم تفريغها في موصل أومي. تمرين الدارة RC تتكون الدارة ممتلئة في الشكل واحد من مولد مؤمتن للتيار، مكتف غير مشحون سعته C، فولت متر إلكتروني، قاطع التيار K ذي موضعين 1 و 2، موصل أومي مقاومته R = 100 أوم. نضع قاطع التيار K في الموضع 1 عند لحظة نعتبرها أصلا للزمن، فيمنح المولد تيارا ثابتا شدته E0 كتساوي 10 ميكرو أمبير. يمثل الشكل 2 تغيرات التوتر AB بين مربطي المكتف بداية زمن T. السؤال الأول: أثبت أن تعبير السعة C هي C كيساوي E0 على A، حيث A ثابتة. حدد مبيانيا A واستنتج قيمة السعة C تاع المكتف. واحسب شحنة المكتف AB عند اللحظة T = 15 سكوند واستنتج شحنة كل لبوس من لبوسيه بطبيعة الحال. واحسب الطاقة المخزونة في المكتف عند اللحظة T = 15 سكوند. السؤال الثاني: نرجح عندما يصبح التوتر UAB كيساوي UC كيساوي جراند U كيساوي 6 فولت، نرجح قاطع التيار إلى الموضع 2 عند لحظة نعتبرها أصلا جديدا للتواريخ، فيفرغ المكتف في الموصل الأومي. باعتبار المنحنى الممثل في الشكل المنحى الممثل في الشكل للتيار E، حدد إشارة التيار والمنحى الحقيقي للتيار أثناء التفريغ ثلاثية. أثبت المعادلتين التفاضليتين اللتان تصفان تطور كل من التوتر EC والشحنة Q للمكتف. تقبل المعادلة التفاضلية كحل UC يساوي A لإكسبونسيال موان T سيغتو. حدد التعابير الحرفية لكل من A و T. أوجد تعبير UC دو T و Q دو T و I دو T بدلالة C و R و T و U. احسب T ثابتة الزمن وحدد بعدها ووحدتها. نركب مع المكتف السابق مكتفا سعته C' للحصول على ثابتة الزمن T' كتساوي 3 T. حدد طريقة تركيب المكتفين التوازي أم التوالي واحسب قيمة C'. أثبت أن تعبير السعة C هو C كيساوي E0 على A، حيث A ثابتة. حدد مبيانيا A واستنتج قيمة السعة C. إذا لاحظ معايا هنا المنحنى ديال UAB اون فونكسيون دو T هي دالة خطية، وهذه هي الدارة ديالنا. دونك حنا غادي نشوفو دابا ناخدو هاد الدارة وهاد المنحنى ونديروهم هنا، هاد الدارة وكذلك ها المنحنى عندنا هنا. دونك غادي ندوزو قاطع التيار موضع 1. إذا من دوزنا قاطع التيار موضع 1 هاد الدارة مبقاش هاد الجزء بحال ما خدامش. إذا الدارة اللي خدامة عندنا هي هادي. كنلاحظوا بأن التيار ثابت، يعني هاد E تا هي راه هي E0 نفسها. دابا حاليا نقدو نسميوها E0 هادي اللي عندنا هنا، تيار واحد ثابت ما تيتبدلش، وبالتالي ما نسميوش E صغيرة، سيتي E0. دونك هاد التوتر هذا اللي راه سميتو لنا UAB ما هو إلا UC، التوتر بين مربطي الموصل المكتف، وفي المنحى اصطلاحي للتيار، في المنحى اصطلاحي المستقبل لأنه عكس منحى التيار. إذا هاد التوتر UAB نقدروا نقولوا هو UC. أنا هو التوتر UAB هو UC. ثم هاد الشحنة ديال هاد المكتف اللي عندنا هنا، هاد Q شحنة هاد اللابوس هذا هي اللي جاي عند التيار، والتيار ثابت، فإن Q كتساوي E0 فوا T. إذا Q كتساوي E0 في T هادي خدامة عندنا من يكون عندنا تيار ثابت. إذا هاد العلاقة فقط من يكون التيار ثابت. وحنا كنعرفو بأن Q كتساوي C فوا UC، ها هي كتبتها هنا. وبما أن UC هي UAB إذا Q كتساوي C فوا UAB. إذا هاد UC بدلنا ب UAB. دونك ها هو التوتر جاي لعند Q. دونك إلا شدنا هاد المعادلتين بجوج فإن هاد Q كتساوي 0 في T كتساوي عاوتاني C فوا E. ها هي E0 فوا T. شنو غادا تساوي لينا؟ غادا تساوي لينا C فوا UAB. ها هي درتها هنا، واضحة ولا لا؟ هي E0 فوا T كتساوي C فوا UAB. وعاد عندي أنا المنحنى، هذا المنحنى عبارة عن دالة خطية،
وفي الرياضيات تيقول لنا المنحنى الا كان عندنا واحد لا فونكسيون اف دو اكس او بيان ايغريك en fonction de x مستقيم يمر من أصل المعلم، فإن المعادلة ديالو y égal a fois x. دابا حنا عندنا هذا اللي غيلعب الدور ديال y هو u b شتيه، واللي غيلعب الدور ديال x هو t. دونك غنبدل y بالتوتر a b. واضح؟ يا بي كتساوي ا فوا تي، كتساوي لنا واحد الثابتة ا غنكتبها بيدي هنا، نحاول نكتبها فوا تي. شنو درنا هنا؟ يعني إكغيك حنا عندنا هي يو بي ها هي، و ا هي ا، و اكس بدلناها بالتي، المحور ا فاصل اللي عندنا حنا هو التي، دونك ا تي. دونك لاحظ معايا هنا عندي هاد المعادلة هادي، ونقدر نجبد عاوتاني هنا يو ا بي ونقارنهم، ولا نشد هاد يو ا بي ونعوضها هنا. شتي اللي عجبني انا، نشد هاد يو ا بي نعوضها هنا. اذا فغادي تصبح ليا دونك هي اي زيرو فوا تي. دونك هاد المعادلة اللي عندي هنا هي شتيها اي زيرو فوا تي كيساوي سي فوا يو بي عوضتها ب ا فوا تي. دابا نقدر نختزل التي مع التي، دونك هادي تمشي مع هادي تمشي. شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا اي زيرو كتساوي سي فوا ا، ونقدر نستنتج ا هي اي زيرو على سي. هادي هي الميثود. مفهوم ولا لا؟ دونك كاين اللي كيدير دوطر ميثود، ولكن هادي هي الميثود. نشوفو شنو درت في هنا. دونك هاهي يو ا بي ايكال سي يو سي، ولدينا كي كتساوي سي فوا يو سي. يو سي بدلناها بيو ا بي، بما ان شدة التيار ثابتة، هاد العلاقة على كانت شدة التيار ثابتة كي كتساوي زيرو في تي، دونك هاد العلاقة تساوي هاد العلاقة. هاهي سي فوا يو ا بي كتساوي كي اللي كتساوي زيرو في تي، هاهي فين كتبتها، ونستنتجو يو ا بي هي اي زيرو فوا تي على سي. هاهي هاد السي تهبط لتحت. درت طريقة واحدة أخرى. والمنحنى عبارة عن دالة خطية معادلته يو ا بي كتساوي ا في تي، لأنه دالة خطية أو مستقيم يمر من أصل المعلم، حيث ا كنسميوه المعامل الموجه للمنحنى. دونك هي بالمقارنة بلا ما نكملو هاد السطر هذا، إلا قامت هاد يو ا بي هاد يو ا بي هي تساوي تي هي تي، يعني ا مباشرة هي اي زيرو على سي بالمقارنة. وحنا يمكن لينا نقولو بأن هاد يو ا بي هاد يو ا بي، دونك هاد ا في تي كتساوي اي زيرو على سي فوا تي كيساوي كلهم يو ا بي. إذن ا في تي كتساوي زيرو على سي في تي، هاهي فين درتها، حيت بجوجهم كيساوي يو ا بي. نختازلو تي مع تي وتبقى لينا ا هي اي زيرو على سي. هكا نكونو جاوبنا على السؤال اللي عندنا. حدد مبيانيا ا واستنتج قيمة سي على سي للمكتف كتساوي عفوا ا في تي. فوالا، لأن الدالة عبارة عن دالة خطية. هاد ا هو المعامل الموجه. إذا المعامل الموجه إلا كان عندي مستقيم يمر أصل المعلم، ناخد غير يو ا بي على ا كيساوي يو ا بي على تي، ناخد غير نقطة وتخالف صفر، أي نقطة، جوج على تلاتة، 4 على 10، ولا ناخدو جوج نقاط. ناخدو حنا جوج نقاط. ناخدو هاد النقطة هادي باغ اكزومبل، شتيها 4 فولت الفوق، محور ا راه تيدارو الفوق، هادي الإسقاط ديال هاديك النقطة هي 4 على الزمن ديالها 10 بالسكوند، دونك على 10. دونك هاهي إسقاط ديال إحداثية هاديك النقطة. هاد النقطة عندها 4 وعندها 10، راه عوجتها شوية هنا 10. فوالا، وهاد النقطة عندها 0 كأنني خديت نقطة واحدة، غتخرج لي 0.4.
باش عندي هاد 4 هاد اليو ا بي عندي بالفولت، دونك فولت. وباش عندي الزمن اللي هي 10 سكوند، دونك ولتحت غادي تجيني سكوند موان زه، دونك فولت سكوند موان زه. دونك هكا انا غنحدد المعامل الموجه. دونك هذا هو السؤال، حيث ا ثابته حدد مبيانيا ا وثم استنتج قيمه سي. عفوا ا كتساوي، ها هي ا كتساوي اي زيرو على سي. لا بغيت سي غادي نستنتجها تو سامبلومون بهاد الطريقه، سي غادا تطلع لعند ا و ا غادا تنزل في بلاصه سي، غادا تنزل يتبادلوا المواقع ديالهم، اي زيرو على ا. عندي اي زيرو قيمتها نعوضها، عندي ا هو 0.4 ونستنتج. شوفوا اي زيرو شحال عندنا، اي زيرو هي 10 ميكرو امبير، غندير 10 موان 6، 10 في 10 موان 6 ديفيزي باغ 0.4 ونستنتجو العلاقه اللي عندنا. نشوفوا هنا احسن، فوالا ها هي سي كتساوي اي زيرو على ا. الا بغينا سي غتبقى لينا اي زيرو على ا. دونك الا بغيت ا المعامل الموجه هو دلتا يو ا بي على دلتا تي، خديت نفس النقاط 4 على 10 ناقص 0.0 غتخرج لينا 0.4 فولت باغ سكوند. دابا السي غادي نجي لهاد العلاقه اللي درتها بالاحمر، هي اي زيرو على ا. اي زيرو هي 10 ميكرو امبير، هي 10 10 موان 6 ديفيزي باغ ا 0.4. دونك غتخرج ليا السي هي 2.5 10 موان 5 الوحده الفراغ. ندوزو للسؤال، احسب شحنة المكثف ا بي. المكثف ا بي كيقصد به هذا المكثف ما بين ا و بي، كاينه المكثف ا، المكثف دي سي على سي. واحسب شحنة المكثف ا بي عند اللحظة تي إيكالا 15 سكوند، واستنتج شحنته كل بوس. عند 15 سكوند يمكن نطلع غير هنايا ندير اسقاط، عند 15 سكوند غادي يعطيني التوتر يا ا بي هو 6 فولت، ونستنتجو كي. او بيان حنا قلنا برهنا على ان كي كتساوي اي زيرو في تي، عندي اي زيرو ونضربها في 15 ونستنتج كي. وهنا نقدر نوجد مبيانيا يو سي، ونقول يو سي اللي هي يو ا بي كتساوي كي على سي ونستنتج كي، ولا نستعمل هاد العلاقة اللي استعملنا فيها سدة التيار بما انه ثابت كي و اي زيرو فوا تي. عندي اي زيرو وعندي تي اللي بغيت انا ندير. شوفوا شنو درنا هنا، هي كي كتساوي زيرو في تي، استعملت هاد العلاقة دابا. كي كتساوي 10 10 موان 6 مضروبة في 15 ونستنتجو، يعني الشحنة هي 1.5 10 موان 4 كولوم. الشحنة موجبة هي شحنة المكثف، إذا شحنة المكثف ديما نرمزو ليها بالشحنة الموجبة. إلا رجعنا لهذا الشكل هذا، فإن الشحنة الموجبة هي الهدف ديال التيار، هي اللي جاي لها التيار. إذا الشحنة ديال أ يعني نسميوها كيو ا هي كي اللي حسبنا، بينما الشحنة بي شحنة كيو بي هذه اللي هنا كيو بي غتكون هي موان كي لأنها سالبة. هذه شحنة موجبة وهنا شحنة سالبة. إذا كيو ا est égal à كي اللي خرجنا، و كيو بي هي موان كيو ا اللي هي موان كيو سالبة، وبذلك غادي نستنتجو اللي بغينا. دونك لاحظ كي ا ايكالا كي ايكالا 10 موان 4 كولوم، و كي بي ايكالا موان كي ايكالا موان 1.5 10 موان 4 كولوم. اذا قلنا احسب الطاقة المخزونة في المكثف عند اللحظة تي تساوي 15 سكوند. اذا باش نحسبوا هاد الطاقة هادي غادي نديرو الاسقاط ديال 15 سكوند، غادي نلقاوها بي ايكالا 6، ونديرو الطاقة المخزونة في المكثف هي 1/2 سي. سي حسبناها في هاد السؤال هذا مضروبة في 6 مربع ونخرجوها، ونقدو نخدمو بهاديك، يعني راه حسبنا كي كذلك حسبناها هنا في شحنة المكثف عندها 15 سكوند، ونخدمو ب 1/2 سي 1/2 كيو كاري على سي اللي عجبنا نخدمو بها. دونك انا راه درتهم هنا بجوج، هيا سوا غادي تخدم بهاد العلاقة 1/2 كيو كاري على سي، او بيان 1/2 سي يو ا بي او كاري. نقدروا نخدموا بهذه ولا بهذه اللي عجبنا. عند اللحظة تي إيكالا 15 سكوند نجد مبيانيا، يعني من المنحنى يو ا بي إيكالا 6 تعوض هذه ب6 وتعوض سي بالقيمة اللي كنا حسبناها، او بيان تخدم 1/2 كيو كاري على سي وتخدم بهاد كي. دونك هذه انا خدمت بهذه في الاول 1/2 كي هي 1.5 10 موان 4 كاري على سي 2.5 10 موان 5.
يخرج لنا 4.5 10 موان 4. ممكن شي تلميذ يخدم بهاد العلاقة، ها هي ان دومي كيو ان دومي سي فوا يو ا بي او كاري اللي هي يو سي او كاري اللي هي 6 وتعطينا نفس النتيجة. في الفرد ولا الامتحان ندير جوج طرق، دير وحدة اللي قدرتي ديرها هي اللي غادي تخدم بها. دونك دابا الجزء الاول ساليناه وهو الشحن ديال المكتف بواسطة تيار ثابت. دابا غادي نحاولوا نشوفوا الجزء الثاني. عندما يصبح التوتر U AB إيكالا UC إيكالا U إيكالا 6 فولت، فاش غيصبح لنا التوتر يا B هو 6 فولت، يعني فاش وصل 15 سكوند حبسنا هاد حلينا قاطع التيار، نرجعوا قاطع التيار الى الموضع جوج وديناه لجوج، يعني وغيتم تفريغ المكتف في الموصل الأومي، ومنين غادي يبدا لنا يو بي من 6 عند لحظة نعتبرها أصلا جديدة للتواريخ. إذا فاش كانت عندنا هنا 6 فولت دينا قاطع التيار، فغيبدا أول إي سي هو 6 فولت اللي غادي نسميوه إي، ومن تما غيبقى ينزل حتى يصبح صفر في النهاية. باعتبار المنحى الممثل في الشكل للتيار إي، حدد إشارة التيار والمنحى الحقيقي للتيار أثناء التفريغ. إذا قال لك هاد المنحى اللي راسمي لنا هما هو تاع التيار إي، غتحدد لنا إشارة التيار، واش التيار موجب أم التيار عندنا سالب. إذا هنا وعاد من بعد غادي نحددو إشارة التيار والمنحى الحقيقي، واش التيار إلا كان موجب يعني كيدوز من أ نحو ب عبر المكتف، ولا كان سالب في الحقيقة راه كيمشي بالمقلوب من ب نحو أ وليس من أ نحو ب. وكذلك منحى أثناء التفريغ بطبيعة الحال. دونك إلا خدينا هادي هنا، دونك ها هي كان عندنا قاطع التيار كنا ديناه لموضع واحد، شحال المكتف صباح يو بي إيكالا 6 فولت، دازت 15 سكوند ودوزنا قاطع التيار لجوج. من دوزنا قاطع التيار لجوج كانت عندنا هذه هي الشحنة كي، فغنلاحظوا بأن كي تتناقص، يعني دالة تناقصية، وبالتالي المشتقة ديال كي بالنسبة لشحنة اللبوس أ تتناقص دي كي سور دي دو تي، المشتقة ديال دالة تناقصية سالبة، وبالتالي التيار غيكون عندنا سالب. وإلا كان التيار اللي هو دي كي سور دي دو تي سالب، ما معناه أن التيار كيمشي العكس ديال هاد المنحى اللي مرسوم عندنا في الدارة، يعني التيار كيمشي لنا في لوتر سونس، كيمشي العكس ديال هاد اي، بحيث يمشي من بي كيدخل في المكتف وكيدوز ا وكيرجع في هاد العكس ديال المنحى المختار. إذا هيا هنا عندنا كي أ إيت إيكالا كي شحنة اللبوس أ تتناقص أثناء التفريغ، وبالتالي المشتقة دي كي سيغ دي دو تي انفيريور ا زيرو، شدة التيار سالبة، إذا التيار يمر عكس المنحى الممثل في الشكل. مثل المعادلة التفاضلية اللتان تحققان تطور كل من يو سي والشحنة كي للمكتف. رجعنا لهنا فنرسم هنا التيار، ها هو هذا الجزء هذا قلنا ما يبقاش خدام، نحيدوه نضربو على هذا الجزء، فغيولي عندنا التيار كيمشي في هذا لو سونس وكيرجع وكيطلع هكذا باش كيدوز عندنا التيار في هذا المنحى هذا. دونك إلا بغيت نرسم التوتر أنا يو ار غادي نرسمو عكس منحى التيار. دونك إلا درت في هاد لو سونس هذا غنلقى يو ار مشى مع يدي، و يو ا بي اللي هو يو سي مشى مع يدي. دونك المجموع ديال يو ا بي زائد يو ار إيت إيكالا زيرو، وبالتالي يو ار زائد يو سي إيت إيكالا زيرو. هذه هي بداية المعادلة التفاضلية أو ما يسمى بقانون إضافة التوترات. نقدو نديرو يو ا بي، نقدو نديرو يو سي تا هو في المنحى الاصطلاحي للمستقبل، وهاد يو ار غادي نعوضوها ب ار فوا اي بلس يو سي إيكالا زيرو. وحنا كنعرفو بأن اي هي دي كيو سيغ دي دو تي، كنعرفو بأن اي كتساوي دي كيو سيغ دي دو تي اللي كتساوي سي فوا دي اي سي
سور دي دو تي. دونك غنعوضو هاد اي هنا وهذا تصبح لينا ار فوا سي فوا دي يو سي سور دي دو تي ايكال ا زيرو اللي هي المعادلة بلس دي يو سي ايت ايكال ا زيرو هي المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر. شوفوا هنا دونك هي يو سي زائد يو ار ايكال ا زيرو، يو ار ايكال ار اي، غنعوضو يو ار بار اي، لدينا اي كتساوي دي كيو سيغ دي دو تي ايكال سي فوا دي يو سي سور دي دو تي. غنعوضو اي بهاد العلاقة هنايا وغادي تصبح لينا المعادلة التفاضلية ديال يو سي. لدينا كيو كيساوي سي فوا يو سي، و يو سي كتساوي كيو على سي، اذا هادي غادي نعوضها بكيو على سي، وعاوتاني هاد سي فوا دي يو سي سيغ دي دو تي غادي نعوضها بالدي كيو سيغ دي دو تي وغتخرج لي المعادلة التفاضلية. او غادي نرجع لهاد المعادلة هادي ونعوضو هادي بكيو على سي ونعوضو هادي باي دي كيو سيغ دي دو تي. هاهي يو سي زائد ار اي عاودتها يؤدي ان هذه عوضتها بكيو على سي وهذه ار وهذه دي كيو سيغ دي دو تي، وغنضرب كلشي في سي غادي تصبح لنا كيو ار فوا سي دي كيو سيغ دي دو تي ايت ايكال زيرو في سي هي زيرو. دونك هذه ضربتها في سي تشات وهذه ضربت هنا في سي وضربت هنا في سي وصبحت لنا هذه المعادلة التفاضلية ديال كيو. اذا غنشوفوا هنا حد التعابير هنا تقبل المعادلة التفاضلية كحل يو سي ايكال ا ليكسبونسيال موان تي سيغتو. عطانا هاد الحل. السؤال حدد التعابير الحرفية لكل من اوتو. دونك غادي تشد هاد يو سي غادي تشتقها وتعوضها في المعادلة التفاضلية هي وهاد التعبير هذا. دونك انا غنديرها هنا مباشرة. دونك هيا يو سي ايكال ا ليكسبونسيال موان تي سيغتو. اذا من غنشتق وكنقول هادي دونك كنحيد التي كتبقى ناقص واحد على طو هي اللي تنزل هنايا وكنعاود نقولها. هذه هي المشتق. فغنرجع لهاد المعادلة التفاضلية اللي عندي هنا غنعوضو اي سي بقيمتها هنا اللي هي ا ليكسبونسيال موان تي سيغتو ونعوضو المشتقة بالتعبير ديالها هذا هنا ويصبح ليا هاد الشكل هذا. ها هي المعادلة التفاضلية. عوضت اي سي بعلاقته وعوضت هذا باللي وجد، ثم غنعملو بأ ليكسبونونسيال موان تي سيغتو. إلا عملت هنا بأ ليكسبونونسيال موان تي سيغتو غيبقى واحد، إلا عملت هنا بأ ليكسبونونسيال غيبقى ناقص ار سي في واحد على طو ايكالا زيرو. كيف ما بغات تكون تي خاص هاد الجداء هذا. إذا كيفما كانت تي يجب أن يكون واحد ناقص ار سي في واحد على طو ايكالا زيرو هادي، ونستنتجو يعني ار سي في واحد على طو ندوزو هنايا ندوزو ار سي في واحد على طو هنا تولي لنا واحد كيساوي ار سي في واحد على طو، نطلعو هاد الطو هنا تولي لنا الطو هي ار سي. دابا نرجعو للعلاقة اللي عطانا الحل اللي عطانا ونديرو الشروط البدئية. الشروط البدئية عند تي ايكالا زيرو كان المكتف مشحون وكان يو سي كيساوي زيرو دو زيرو كيساوي كرونت اي اللي كيساوي 6 فولت. وقال لنا هنا قال لنا باش يصبح التوتر يو سي كيساوي 6 فولت تيها غندوزو قاطع التيار الى الموضع جوج وغنعتبرو هذيك اللحظة هي اصل التواريخ. اذا عند اللحظة تي ايكالا زيرو يو سي كتساوي اي اللي هي 6 فولت تنسميوها الشروط البدئية. وحنا الا رجعنا للمعادلة الحل اللي عطانا يو سي كيساوي ا ليكسبونونسيال هاهي ا ليكسبونونسيال موان تي سيغتو. لا عوضتي هنا تي بزيرو ايوا ليكسبونونسيال او زيرو هو واحد غيبقى يو سي هو ا. اذا ا هي اي. هاهي عوضنا فوق تي بزيرو بقى لنا ليكسبونونسيال او زيرو هو واحد يعني يو سي دو زيرو هي ا وهي اي. دونك ا هي اي وبالضبط اللي هي 6 فولت. حنا وجدنا ان طو تساوي ار سي و ا تساوي اي. هادوما البارامترات وحنا اغلبية بعض المرات يسميو هاد اي او. في هاد المثال سماها لينا اي. إذا أوجد تعبير يو سي دو تي وكي دو تي وإي دو تي بدلالة ار و سي و طو و اي. إلا رجعنا لهاد المعادلة وجدنا هاد ا هو اي دونك غنعوضو ا باي بطبيعة الحال اللي هي 6 فولت. ها هو دخل لينا يو سي بدلالة اي ونشتقو يو سي نحصلو على كي لا ونضربوه في سي نحصلو على كي ونشتقو كي ونحصلو على اي.
دونك هي اللي غادي نديرو هنايا. ها هي يو سي كتساوي دو تي هي ا ليكسبونسيال موان تي سيغ طو. اذا يو سي دو تي هاد ا عوضناها ب يو اللي وجدناها هنا. ها هي وبقى لينا هذا. انا وجدت يو سي دو تي. دونك بقات لينا كي كتساوي سي يو سي. اذا الا ضربت هادي في سي غادا تصبح لينا كي اللي نسميوها كي دو تي عاوتاني. هادي راه هي كي دو تي، سوا كتبنا تي سوا ما كتبتهاش. هاد سي ها هي وهاد يو سي هي هادي عوضتها. لدينا اي هي دي كي سيغ دي دو تي او سي فوا دي يو سي سيغ دي دو تي. اذا قبل نرجعو لهنا ونشوفو الاشتقاق اللي عندنا هنا. الا اشتقيتي هادي يعني شنو عاوتاني غتحيد التي من هنا، يبقى لك ناقص واحد على طو هي اللي كانت مضروبه في التي. ديك ناقص واحد على طو تنزلها هنا وغيصبح لك الاشتقاق اللي هو اي. دونك انا عندي راه هنا هيا اي كتساوي دي كي سيغ دي دو تي اللي هي سي فوا دي سي سيغ دي دو تي. حنا نخدمو بهادي مثلا. هيا دي كي سيغ دي دو تي نزل ناقص واحد على طو وهذه هي كي الجزء واكي، ولا ضربتو في ناقص واحد على طو تصبح اي. نعوضو طو بار سي. سي مع سي تمشي وهاد واحد في اي يسمى اي ناقص ار. سي مشات اكسبونسيال موان تي سيغ طو. دونك حنا وجدنا التعبير ديالنا ديال كل قيمة شنو عندنا. دونك ندوزو للسؤال اللي بقى لينا. احسب طو ثابتة الزمن وحدد بعدها ووحدتها. اذا طو هي ار سي، سهل باش نحسبوها. طو هي ار سي، ار هي 100 عطاها لينا فين دارها، هي ار هي 100 والسي كنا حسبناها في السؤال اللي هنايا. حسبنا السي هنا لقيناها شي 2.5 ديسموان نادري تنشوفوها. فوالا السي كنا وجدنا السي ايكال 2.5 ديسموان 5 فراد. اذا طو تساوي ار سي، ار هي 100 اوم والسي هي 2.5 ديسموان 5 كتخرج لنا 2.5 ديسموان 3 سكوند. دابا غنديرو البعد. اذا البعد كنرمزو ليه بحال هكذا. لدينا طو هي ار في سي. اذا البعد طو هو البعد ديال ار في البعد ديال سي. غنمشي نقلب على ار. يو ار كتساوي ار اي، نستنتجو ار هي يو ار على اي ونديرو البعد. هي ار هي يو ار على اي ودخلت البعد هنا هي البعد ديال يو ار على البعد ديال اي. من كندحيو الى هاد يو ار ترجعها اكبر اي توتر، وهاد اي كنرجعها اي كبيره. هنا سوا خليتي الكروشي من تتكبرهم ولا حيدتيهم بحال ولكن ما تحلفش الا درتيهم صغار وحيدتي الكروشي خاطئين. لا بمعنى الا درتيهم مينيسكيل بحال اي مينيسكيل وحيدتي الكروشي غنعتبروها غلطه. دونك دابا شنو هي ار؟ هي توتر على تيار. هذا هو المعنى ديال البعد. البعد ار هو توتر على تيار، بعد توتر على بعد تيار. غنمشيو للسي نخدمو بهاد العلاقه اي كتساوي سي فوا دي سي سيغ دي دو تي. ممكن نخدمو بهادي. اذا البعد ديال اي هو البعد ديال سي، البعد ديال يو سي على البعد ديال تي، حيت الدلتا يو سي على دلتا تي راه تقريبا تساوي دلتا دي يو سي على دي دو تي. نقدو نرجعوها دلتا يو سي على دلتا تي، ودلتا يو سي هي توتر ودلتا تي هي زمن. اذا هذا اي كيساوي البعد ديال سي، وهذا الدي مع الدي عقل في البعد تتحيد، تيبقى لنا البعد ديال يو سي على البعد ديال تي. نكبروا كل وحده. هاد السي نستنتجو سي هاد التي غتطلع عند اي، وهاد يو سي غادا تهبط. ها هي ونكبروهم ولا بغينا نزولو ليهم لي كروشي ولا نخليهم ماشي مشكل. ها هي ندير هنا. دونك ها هي سي، هادي اي وهادي تي كبيره وهادي يو كبيره. دابا وجدت سي وجدت ار، شفتيهم؟ ها البعد ديال سي هي تيار في زمان على توتر، والبعد ديال ار هي توتر على تيار. غنعوضهم هنا. غيصبح لي طو هو ار فوا سي. ها هي غنعوضو ار ب اي على اي، والسي غادي نعوضها ب اي فوا تي على اي. غادي نختازلو هاد اي مع هاد اي وهاد اي مع هاد اي. غيبقى البعد ديال طو هو الزمن. وبما ان بعد طو هو بعد زمان، فالوحدة ديال الزمان هي ثانية. إذا هذا طو كتعني لنا راه زمن، برهنا عليها دابا بأنها زمن. إذا نشوفو السؤال اللي جاي من بعد. نركب مع المكتف السابق مكتفا سعته سي بريم للحصول على ثابتة الزمن طو بريم كتساوي 3 طو.
حدد طريقة تركيب المكتفين التوازي أم التوالي واحسب قيمة سي بريم. دابا حنا هاد المكتف هذا اللي كان عندنا سي غنركبو فيه سواء على التوازي سواء على التوالي، مكتف واحد. إذا إلا ركبنا المكتف على التوازي غيكون عندنا واحد هنا هكا، غيكون هنا ما صايبتهمش مزيان، ولا هذا هو التركيب على التوازي مكتف. ونقدر نركبو على التوالي، انا ما عارفش دابا لحد الساعه باقي ما عرفناش، دونك نقدروا نركبوهم على التوازي او لا على التوالي. هادو تيتسمى التوالي وهادو كيتسمى التوالي. دابا سي بريم. هاد المكتفين بجوج هنا غادي تكون العلاقة هي 1 على سي ايكيفالون كتساوي 1 على سي زائد 1 على سي بريم، المكتف المكافئ. والسعة ديال المكتف المكافئ كتكون صغار من السعة ديال كل واحد فيهم، بينما هاد الجوج هادو إلا ركبناه على التوازي كتكون سي ايكيفالون العكس تاع المقاومات هما كيساوي سي ان زائد زائد سي بريم. عندناش هنا واحد سماه سي واحد سي بريم، هادو هما. دابا حنا نشوفو واش لا السعة نتاع المكتف المكافئ كبرات ركبناهم على التوازي، لا السعة ديال المكتف المكافئ صغارت ركبنا على التوالي. نشوفو السؤال ونفهمو حنايا. قال لنا هنا فوالا نركب على مع المكتف السابق مكتفا سعته سي بريم للحصول على ثابتة الزمن طو بريم كتساوي 3 طو. غنشوفو شنو دار. وقلنا طو بريم كتساوي 3 طو بريم شناهي؟ هي ار فوا سي ايكيفالون، ماشي في سي بريم، في سي ايكيفالون، حيت دابا الدارة غادي تفهم بأن عندها مكتف واحد هو المكافئ. إذا طو بريم ديالو هي سي فوا سي ار فوا سي ايكيفالون. وكانت عندنا الدارة القديمة 3 الطو ديالها هي ار في سي، نقدروا نختزلو ار مع ار ويعطينا السي ايكيفالون هو 3 سي. اذا كنلاحظ بان سعة المكتف المكافئ كبار من سعة المكتف سي، وبالتالي اللي كيكبر السعة هو التركيب على التوازي. اذا حصلنا على مكتف مكافئ عندها سعته اكبر، يعني راه التركيب على التوازي. ولاحظوا ان السي ايكيفالون اكبر من السي، اذا تم تركيب المكتف دي السعة سي بريم مع المكتف دي السعة سي على التوازي للحصول على مكتف مكافئ سعته سي ايكيفالون اكبر، تضاعف السي 3 المرات. والعلاقة ديال السي ايكيفالون في الحالة تاع التركيب على التوازي هي سي زائد سي بريم، ونستنتجو سي بريم كيفاش هي سي ايكيفالون موان سي. شحال وجدنا السي ايكيفالون هي 3 سي والسي هي سي، هيا سي بريم 3 سي موان سي، إذن هي 2 سي، وعندنا السي هي 2.5 10 موان 5، 2.5 في جوج هي 5 10 موان 5 فراد. وهنا غنكون حاولت نتمنى نكون فدتكم إن شاء الله، نتمنى نكون فدتكم إن شاء الله، وإلى اللقاء.